صديقي عنده خطة تيحل الموضوع. شو اسمك؟ اسمي عمور. وين أهلك؟ أنا مش عارف. طب اهدى اهدى يا شطور واحكي لي من شو خايف. ماما وبابا قالوا لي إني أضل دايما حواليهم، ما أغيب أبدا عن عينيهم، بس أنا ما رديت عليهم، ضعت ولقوني الشرطة. طيب ما تخافوا اهدى. عمور في مركز شرطة، يا ترى هو في ورطة، والشرطي عنده خطة تيحل الموضوع. شو اسمك؟ اسمي عمور. شو رقم البابا؟ عارف. طب احكي لي يا شطور وتشجع ما تضل خايف. ماما وبابا قالوا لي ما أبعد وأضل قريب، وما أحكي مع حد غريب، كان في واحد شكله مريب وهرب لما شاف الشرطة. طيب ما تخافوا اهدى، بسيطة يا عمور، انت معنا في امان، والشرطة دايما بتحمي في الخدمة والمكان. حكينا مع بابا وماما، برافو حفظ الرقم، واسمع كلام بابا وماما دايما هو الأهم، دايما هو الأهم. ماما بابا. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ أنا لولو، يلا افتح. لا لا لا، ما رح أفتح، ماما قالت لي عن جد لا تفتح الباب لحد، لا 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 تفتح الباب لحد. ال baby ال baby ال baby مش عم يفتح الباب، يلا يلا يا baby بسرعة افتح لنا الباب. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ أنا عمور، يلا افتح. لا لا لا، ما رح أفتح، ماما قالت لي عن جد لا تفتح الباب لحد، لا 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 تفتح الباب لحد. يا الله منا، ال baby ليه ما عم يفتح لنا؟ يلا افتح. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ هاي مرمر، يلا افتح. لا لا لا، ما رح افتح، ماما قالت لي عن جد لا تفتح الباب لحد، لا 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 تفتح الباب لحد. ال baby ال baby ال baby مش عم يفتح الباب، يلا يلا يا baby بسرعة افتح لنا الباب. دق دق دق، مين عالباب؟ دق دق دق، مين عالباب؟ هذا عنتر، يلا افتح. لا لا لا، ما رح افتح، ماما قالت لي عن جد لا تفتح الباب لحد، لا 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 تفتح الباب لحد. يعني معقول ماما تكون قالت له ما يفتح لنا احنا؟ لا طبعا مو معقول. قلت لك حدا غريب لا تفتح له يا حبيب، أما أختك وأخوك لا تخليهم يستنوك، افتح الباب لكل الأحباب، حتى عنتر ومرمر لا تخلي الباب مسكر، افتح الباب لكل الأحباب. رايح مشوار برات الدار، ماما بتركض وراي وبدها تلبسني، ماما استني ماما هيني، هالمرة بدي ألبس لحالي، طبعا أنا رح ألبس لحالي. كيف الماما بتلبسني؟ بدي ألبس لبسة حلوة، هيك الماما علمتني شوي شوي وخطوة بخطوة. بدي أقيس هذا القميص، بفتح زراره زر بزر شوي شوي، دخل ايدي حيلو علي، وهلأ برجع وبسكر الأزرار، يي وهيك بكون لبسته يا شطار. هالبنطلون أزرق اللون، لازم دخل رجلي التنتين هون وهون، رجلي اليمين رجلي اليسار، وبرفع لفوق بسكر السحاب. ياي وهيك بكون لبسته يا أصحاب. كيف الماما بتلبسني بدي ألبس لبسة حلوة، هيك الماما علمتني شوي شوي وخطوة بخطوة. هاي الجرابات والتاني كمان، لا مو هاي الفردة، لازم نفس الألوان. أول وحدة برجلي اليمين، وهلأ التانية برجلي اليسار. هي وهيك بكون لبسته يا شطار. عاجبني البوت حلو و cute، لابق عاللبس كتير وبرجلي سهل يفوت. لازم أربط أول رباط، وهلأ بربط التاني يا سلام. هي وهيك بكون لبسته كل شي تمام. بام برا بام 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 بام، إيد إيد بيب بيب بيب، بام برا بام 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 بام، أنا جاي ابعد لبعيد. بابا جاب لي سيارة بتنقل فيها بالدار، أسرع من الطيارة اللي يشوفها مني غار. بابا جاب لي سيارة بتنقل فيها بالدار، أسرع من الطيارة اللي يشوفها مني غار. بام برا بام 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 بام، إيد إيد بيب بيب بيب، بام برا بام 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 بام، أنا جاي ابعد لبعيد. سيارة لونها أزرق جنب الباب بوقفها، بلعب فيها وما بزهق، بلمعها ونظفها. سيارة لونها أزرق جنب الباب بوقفها، بلعب فيها وما بزهق، بلمعها ونظفها. بابا جاب لي سيارة بتنقل فيها بالدار، أسرع من الطيارة اللي يشوفها مني غار. بام برا بام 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 بام، إيد إيد بيب بيب بيب، بام برا بام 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 بام، أنا جاي ابعد لبعيد. لما بقدم لقدام بزمر قال يعني سلام، ولما بدعس عال brake دير بالك اوعى رجليك. لما بقدم لقدام زمر لك قال يعني سلام، لما بدعس عال brake دير بالك اوعى رجليك. بابا جاب لي سيارة بتنقل فيها بالدار، أسرع من الطيارة اللي يشوفها مني غار. بام برا بام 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 بام، إيد إيد بيب بيب بيب، بام برا بام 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 بام، أنا جاي ابعد لبعيد. جوا البيت دليفري باخد من ماما التليفون، والسيارة توصلني عند البابا بالصالون. جوا البيت دليفري باخد من ماما التليفون، والسيارة توصلني عند البابا بالصالون. بابا جاب لي سيارة بتنقل فيها بالدار، أسرع من الطيارة اللي يشوفها مني غار. بام برا بام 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 بام، إيد إيد بيب بيب بيب، بام برا بام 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 بام، أنا جاي ابعد لبعيد. واوا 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 واوا. أي ouch، شوفوا واوا هالأمور شو سوا. أي ouch، شوفوا واوا هالأمور شو سوا. له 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 يا حرام تبكي في ألام. له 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 يا حرام تبكي في ألام. دايما اسمع الكلام لا تعيدها بكفي شقاوة. أي ouch أي ouch أي ouch. واوا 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 واوا. لا تعيدها يا شاطر، لا تعيدها يا شاطر، دايما بس قول حاضر، دايما قول حاضر. اتعلم لا تخاطر، بدنا تسلم يا غلاوة. أي ouch واوا. أبدا لا تكون naughty، أبدا لا تكون naughty، يا cute يا كتكوتي، يا cute يا كتكوتي. لا تخفي فتفوتي، فيها غلطة وتتقاوى. أي ouch أي ouch أي ouch. بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. فيه الفايدة وبنسلم، yummy هم هم. بفواكه وبخضروات مليانة بالفيتامينات، بفواكه وبخضروات مليانة بالفيتامينات، منها للجسم احتياجات. في الأكل الصحي كلهم، في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. فيه الفايدة وبنسلم، yummy هم هم. اغسل أكلك خلي نضيف، حتى اهتم تخزنه كيف. اغسل أكلك خلي نضيف، حتى اهتم تخزنه كيف. والأكل المكشوف شي مخيف، اوعى بجراثيم تتسمم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. فيه الفايدة وبنسلم، yummy هم هم. لا تاكل أشياء بتضر، بتخلي السمنة تكتر. لا تاكل أشياء بتضر، بتخلي السمنة تكتر. لا تزود ملح وسكر، كل اللي فيدك تنعم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. في الأكل الصحي بنهتم، yummy هم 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 yummy هم هم. فيه الفايدة وبنسلم، yummy هم هم. هل أعجبك الفيديو؟ اضغط like وشاركه مع الأصدقاء. ابحث عن مرح KG على اليوتيوب، اضغط subscribe ليصلك كل جديد.